خلا دار امك، عندنا تاريخ ونص و25 تالي ما عندكش تاريخ. احنا صارينا كيما les Afghans، واحد ما يطيق يحكم في الجزائر لان الشعب تاعها ثاير، c'est un شعب rebelle، ما ي accepter لا الذل، لا يبوس الرجلين، لا يبوس اليدين. البوليس المخزني اللي راهو يضرب ويقتل ويدير في الاحباس. تهضر لي انت يرحم بابك على التاريخ، وانت راهم يخرجوا فيك من دارك باش يعطوها الاسرائيلي اللي جا العمارات. وهذا بالشرع تاعهم. متخوفين بسبب مطالبه الاقدام السوداء لاخلاء منازلهم. وغادي يصراكم كيما غزه، غادي يدمروكم يدمروكم يدمروكم، بعد يليكيدوكم كاش. المخزن راهم يحكموا فيه الصهاينه، هذه 2000%. Donc vous n'êtes même pas maître. انت تهضر لي التاريخ تاع الجزائر، انت ارضك ماكش متحكم فيها. sûr لا تقعد، الا جا غدوه واحد قال تاعي يدو، لا جا من الكيان يقول لهم تاعي يديها. Donc انا والزليج والقفطان والمقروط تاع الجزائر. وعسى.